وشوشة. التمثيل مجاله مفتوح، لكن التقديم زي ما بيقولوا عدة غنمك يا جح، القنوات محدودة على القد، وابتدت تبقى محدودة أكتر يعني. يعني إحنا الدنيا قد كده يعني. بس في طبعا فنانين كتير انا بحبهم في التقديم، يعني غادة عادل انا بموت فيها وهي بتقدم برنامجها، انا بحبها. هي مذيعة وبقت فنانة، هي بقت ممثلة. رزان طبعا دي يعني انا بقعد اتعلم منها، انا بحبها جدا يعني. اما بيجي اي بروجرام ليها او حاجة بجد بقعد اتفرج عليها، هي تلقائية جدا وعلى طبيعتها. ده من الستات. من الرجالة بحبه جدا جدا جدا، وبجد هو طبعا صديق شخصي ليا وبحب اقعد اتعلم منه، كابتن احمد شوبير. ده حاجه بقى يعني، ده مدرسه يعني، ده مدرسه لوحدها كده. الواحد يفتح التلفزيون ويقعد يتعلم منه. مش بتابعه هو طبعا، انا عشان يعني الاسم اللي هقوله لك ده يمكن ناس كتير ممكن ما تعرفهوش، بس هو يعني ناس كتير من اللي في جيلي، لكن الاجيال اللي قبل كده لا اكيد تعرفه. مدام سميه صادق كانت رئيسه التلفزيون المصري زمان. دي الست دي هي اللي حببتني في ما كنتش حابه الراديو، هي اللي حببتني فيه. كانت تجيبني كده وتقعدني، كانت هي ماسكه رئيسه شبكه الاي ار تي، كانت تجيبني وتقعد تقول لي اقرا ازاي، وحتى كنت اقعد اتريق عليها اقول لها مدام سامي يعني اللغه العربيه احنا مش يعني. بس جدا، بس عرفت قيمتها دلوقتي، لان في مصطلحات ما بتنفعش غير هي لغه عربيه، ما تنفعش. فدي برضو يعني مدام سامي صادق يعني من الناس اللي كانت قدوة جدا جدا ليه. كنت بقى اجيب لها، كان ليها برامج برضو زمان اذاعيه، اقعد ادور عليها. طبعا كان في الاي ار تي في المكتبه عندهم، اقعد ادور عليها واقعد اسمعها. طريقه الالقاء، مخارج الالفاظ، اسلوب الحوار نفسه، في حاجه كانت راقيه جدا. دلوقتي بقى مدام سلمى الشميع يعني، الست دي برضو يعني مدرسه، والناس كلها لازم فعلا تقعد تتعلم منها. مش شايفه حد في جيلنا ينفع يتقال عليه ان هو يعني يبقى يعني انا بحب فلانه على لا دلوقتي لك ايه، انا بحب كذا علشان مثلا دي لون شعرها حلو، بحب فلانه علشان بتلبس حلو، مش بحب فلانه عشان طريقتها. يعني انا ما جبت الكيس سيره مثلا مدام سلمى الشماع ومدام سامية صادق ان هم علشان شكلهم ولا لبسهم، لا، ادائهم، الاتيتيود بتاعهم، طريقه حوارهم. فاحنا القدوه بتاعتنا احنا في الستايل، في الشكل، في الشعر بس، لكن في اسلوب حواره كده لا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة من وشوشة.